فاولا راح نبلش بشروط دخول كلاني. شنو شروط دخول كلانك؟ السلام عليكم ورحمة من الله وبركاته، شلونكم يا شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد، وهذا الفيديو شباب طبعا اشتريت clan 3,300,000 تقريبا. طبعا تكريتي من اشتريت، قبل لا نبلش وندخل بالفيديو، تكريتي من اشتريت ال clan. طبعا شباب اشتريته من واحد اسمه مصلاوي. طبعا اللي ما يعرفه هذا يا اخوان عمره خسارة ولا ثقة full، خوش ولد، اخلاق، مؤدب، محترم، ثقة، يعني ثقة ثقة، من اقول لك ثقة يعني صدق ثقة. مثلا انت اذا تريد تشتري من عنده شيء او تريد يعني تبيع له شيء، انطيه وانت مغمض نهائيا يا اخوان، يعني ولا ثقة جدا. وايضا هو عنده قناة على التليجرام نزل بيها حسابات للبيع، وايضا تقدر انت تروح تحاكي تقول له مثلا اريد ابيع حسابي او اريد اشتري هذا الحساب، وايضا تقدر تشتريه من عنده. اذا انا اشتريت هذا ال clan من عنده، واذا تريد تراسله او تريد اي شيء من عنده فتقدر احط لك رابط مالته بالوصف، رابط التليجرام و user ايضا. روح راسله وقول له من طرف تكريتي، راح يسوي لكم هو خصم لكم المتابعين اللي من طرف تكريتي فقط. تمام. فاولا راح نبلش بشروط دخول كلاني. شنو شروط دخول كلانك؟ كان هسه فارغ، شوفوا له، يعني ما لازم اول شي لازم يكون ليفلك فوق ال65، لازم تتفاعل على 24، يعني لازم تلعب. تقول لي لا تقول لي عندي دراسة ولا تقول لي عندي امتحانات. okay، اذا عندك امتحانات ورا الامتحانات تعال قل لي اريد ادخل، تمام، سواء كنت عراقي او مصري او سعودي من اي دولة. حلو. الشرط الثالث تحط الشعار، لك مهلة 3 ايام، غير هيجي سلم لي. تمام. الشرط الرابع والاهم، يعني هذا الشيء ما يحتاج اقوله، لازم الكل يعرفه، التبادل بالاحترام بين الاعضاء. مثلا ولد او بنت تحترم العضو اللي موجود، ولكن اذا كان لعبك قوي مثلا، خلينا نقول واذا كان لعبك قوي ليفلك اقل من 65، فعادي اقدر اضيفك لل clan وماكو اي مشكلة، بس لازم يكون لعبك قوي. تكريتي تعال room ادري شنو، ما اجيك room، شوفني لعبك بال ranked، اريد احترافك بال ranked، اريد احترافك survive. clash squad okay، بس مو مهم ال clash squad يا عيني. فانت من تجي تحاكيني تكريتي تعال نلعب room مدري شنو، هذا الشيء ما يفيدني. حلو، انه نعرف هسه اذا من ننزل فيديو راح يصير علي اقبال كثير على هذا ال clan، 3 مليون تعرفون بعد هاي، فالعالم كثير راح تراسلني. فمن هسه اقول لكم شباب ما العب رومات، انا ما العب، ما اجيب لكم واحد تلعب ضده room او انا العب ضدك، لا، اجيبك لل squad بلش انا game ranked واشوف لعبك، اموت واشوف لعبك او كلاسيك. تمام. فهذه يا اخوان الشروط، الشروط سهله طبعا. ال clan 3 مليون، okay. بالنسبة مثل ما قلت لكم للل level مو مهم، حتى لو كان ليفلك اقل من 65 مو مشكلة، يعني 60 55، اقل من 55 اعذروني والله، بس لازم يكون لعبك قوي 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 مرة مرة اذا كان ليفلك اقل من 65، واذا كان اكثر فيعني وسط مو مشكلة. مو تجيني منوب انت سلاح ما تعرف تشيل وتقول لي دخلني كلانك، ما يرهم. حلو شباب، مثل ما قلت لكم رابط تليجرام مصلاوي فقط، تليجرام ها، فقط تليجرام، لا تقول لي، لانه اكو واحد همينه سوى نفس الاسم مال المصلاوي وصار يبوق بحسابات الناس وصارت السالفة طويلة. ف رابط مالته بالوصف، اي واحد يريد يحاكيه يراسله يشتري او يبيع، حتى كودات جواهر يبيع جواهر، تروح هاي يبيع لك جواهر. حلو، ولا الثقة full، انطي وانت مغمض، بس شنو انا ما اضمن لك اياه، مو تجيني تقول لي تكريتي مثلا هذا باقني او شيء، هو ما يبوقك، بس انت اذا سويت مشكلة وياه وتخانقت وياه ممكن تصير مشكلة بسيطة، فانا ما اتحمل مسؤولية. حلو، من هسه اقول لكم حتى لا احد يجيني وتصير مشكلة براسي. تمام شباب، بس هاي شروط ال clan، وهذا مصلاوي الذيب، روحوا له حاجوه. المهم وبس، ان شاء الله اشوفكم مع غيره، كان لكم اخوكم تكريتي، مع السلامة.